بسم الله الرحمن الرحيم. سعادة الأستاذ الدكتور عبد الوهاب جان، رئيس قسم العقيدة بالجامعة الإسلامية العالمية بإسلام آباد، السادة المشايخ والعلماء الكرام، علماء باكستان وعلماء الجامعة الصديقية بعمر زئي جار سدة، العلماء الأجلاء جميعا الذين حضروا هذا الملتقى الحاشد للدفاع عن عقيدة ختم النبوة، أشكركم جميعا على هذه الحفاوة وحسن الاستقبال، فقد أسلكتم صدري وأسعدتموني بحرصكم على نشر الفكر الإسلامي الصحيح في ربوع أرض باكستان أولا، وبحسن استقبالكم ثانيا، ليس لذاتي شخصيا وإنما لحبكم لعلماء المسلمين عامة ولعلماء الأزهر الشريف على وجه الخصوص. ولا شك أن هذا في حقيقته هو حب لله ولرسوله الكريم صلى الله عليه وسلم. أشكركم مرة ثانية على هذه الحفاوة والبشاشة وهذا التقدير والكرم البالغ وحسن الاستقبال، فجزاكم الله عنا خير الجزاء وبارك فيكم وأسعدكم في الدنيا